العزيز بولي المعروسي، الناقد المغربي الكبير المختص في علم النفس المختص في علم الجمال، صاحب عدة كتب وعدة مؤلفات، عدة كتالوجات. كذلك إنسان يعني له علاقة دولية، لا يشتغل كلا مع المغرب بل يشتغل في العالم. الآن هو واحد من المنظمين واحد المعرض كبير جدا، معرض غيكون لأول مرة، واحد المعرض الفن المغربي في معهد العالم العربي بباريس. سيموليم كان اتصل بيا وقال لي هو يعني ينتظر الملفات الفنانين، لانه كيتصرف في عده مدن، الفنانين التطوار يقدموا الملفات، لان كاين وغيكون واحد بطبيعه الحال غتكون واحد ماشي بوحده غيشتغل في الخارجيه، غتكون نقاشات مع المنظمين اخرين وغيختاروا زعما. يعني المساله هي ديمقراطيه، اي واحد عنده الحق يقول هذا العمل ديالي وشوفوا كل واحد والحظ ديالو، اذا المساله مفتوحه للجميع. المهم معروسي كنعتبر هو صديق المعهد، حيت ماشي هذه اول مره، سبق له قدم دورات الافتتاحيه في المعهد وكان جميل جدا، وديما كنستافدوا منه حيت حنا ديما كنخرجوا بافكار جديده، ولان الجميل ما في الامر هو تفتح الفكر، يعني فكر متفتح ومتحرر ويقول ما في قلبه. وهذا الشيء هذا كيمتاز الناقد الكبير بولي المعروسي، فليتفضل مشكورا. شكرا سي عبد الكريم، شكرا لكم ايضا على الحضور. اذا شكرا على الكلمات الرقيقه ديال السي عبد الكريم في شخصي. و طبعا انتهز هذه الفرصه الوقت اللي اقترح لي السي عبد الكريم انني ندخل قدامكم ان نتكلم على واحد الموضوع اللي هو مرتبط بزاف بهذه المهمه اللي تكلم لكم عليها، اللي هي مهمه تنظيم معرض خارج المغرب. طبعا العالم اليوم عنده رؤيه جديده للفن، وهذه الرؤيه الجديده لحسن حظكم انكم ما غريباش عليكم داخل هذا المعهد. وربما في المحاضره ديالي سوف تلاحظون على ان المعهد كان من اوائل المؤسسات اللي ساهمت في هذا نشأة هذا النوع من الفن، بل ان ربما في تطوان انطلقت البوادر الاولى لهذا الفن. ما كنقولوا لا كونتمبوران او الفن المعاصر طبعا كنفصلوا بشكل واضح على ما نسميه بالفن الحديث. الفن الحديث العام اللي فات الناس اللي حضروا كنا تكلمنا فيه خصوصا فيما يتعلق بالفن الحديث في المغرب ومشاكل هذا الفن. وهذا العام مزيان اننا نبنيو انطلاقا من المحاضره السابقه باش يمكننا نقدموا نحو الشيء اللي موجود اليوم. ملي كنتكلموا عن الفن المعاصر نحن نتحدث عن شيء اساسي، وهو ثورة الفنانين على المؤسسة الفنية التقليدية، ليست اليوم تقليدية المكرسة، لا هي هذه المؤسسة التقليدية هي مدرسة الفنون الجميلة أولا، هي التعليم الفني الأكاديمي ثانيا، هي لاغالري ثالثا، وهي المتحف بصفة عامة، بحيث أن إذا كان ممكن أننا نجد بوادر أولى لما نسميه اليوم بالفن المعاصر، طبعا سوف نجدها في العمل يصبح الآن أيقونة كما يقولون، أي أن أصبح هو الذي يمثل الأساس الذي ننطلق منه لكي نتحدث عن ينابيع الفن المعاصر، وهو لو ريديميد ديال مارسيل دوشون. مارسيل دوشون عندما
ماشي كان أول من قام بهذا العمل، ولكن كان أول من جمع شيئين اثنين هما متلازمين اليوم فيما يتعلق بالفن المعاصر، وهو الخروج على القواعد المعروفة التي عرفها الفن منذ عصر النهضة، أي فضاء اللوحة فضاء مقدس، أي الأبعاد الثلاثة مقدسة في الفن، أي التعامل مع مواد محددة هي التي لا يمكن أن يخرج عليها الفنان، لا سواء تعلق الأمر بالسند أو تعلق بماتيغ وعلاش كيشتغل، خرج عليها بصفة النهاية. ثم خرج أيضا عن ما يسمى بالإبداع، معاناة المبدع الذي يعاني في صمت ويحاول أن يستخرج من دواخله خطابا أو وحيا معينا من دواخله، فهو لجأ للبحث العام شيء مصنوع وأخذه من مكانه المعروف اللي هو لي طواليت وجابوا للعالم الفن وسماه عمل فني وقعوا. هذا يمكن نديروه بطريقة. طبعا مارسيل دوشون هذا العمل ديالو تعرف لأنه قام بشيء غادي تعرف من بعد في نهاية القرن العشرين، وهو لا كومونيكاسيون، لأنه ما يكفيش أنني ندير عمل، بل أن هذا العمل كيخصني ندير حوله خطاب، وهذا الخطاب يجب أن أروجه. الترويج ديالو ماشي غير أنا، ماشي غير صاحب لاكالري، بل الفنان بحد ذاته كيخصو يحيط نفسه بواحد الهالة. ربما كتعرفوا الحياة ديال مارسيل دوشون وشفتوا كيفاش كان كيتصور وكيفاش كان يشتغل إلى آخره. مع مارسيل دوشون ينتمي كعدد كبير من الفنانين إلى تيار دادا، واللي هو التيار كان ثار على هذه المسائل كلها في وقتها، وفيه مبدعين كبار أو فنانين كبار لأنهم كيرفضوا كلمة مبدع، كيقولوا غير فنان. إذا الفن إذا لاحظتوا أنني تكلمت على كل ما تحدثت عنه في تحديدي للفن المعاصر هو خرق الحدود، أي الخروج، الوجود ما بين العتبة ديال الباب ديال مدرسة الفنون الجميلة والشارع، التواجد ما بين عتبة المتحف والشارع. الوجود يعني أن الفنانين صبحوا كيقولوا على أن يجب أن أذهب عند الجمهور حيث هو وأتعامل مع الجمهور وأتملك فضاءات ليست الفضاءات التقليدية اللي نعتوها على أساس أنها فضاءات كلها بقات فضاءات مسبوغة بطابعها الديني الكنسي، لأن اللوحة جات من الكنيسة طبعا، خرجت من الكنيسة، ولكن لم تتخلص من الطابع الكنسي في الدين. يعني لما كندخلوا لواحد ليكسبوزيسيون ديال لا بانتور ابستراكت كنكونوا صامتين وهادئين وما كنقربوش للوحه، وعندنا واحد النوع ديال التعبد كما لو كنا في كنيسه. وكذلك بالنسبه للمتاحف، لو توشي با، ما تقربش. كل هذه المسائل الممنوعه او هذه الحواجز سوف يخترقها الفنان المعاصر، سوف يخرج، سوف يتوه على هذه المسائل. إذا انتبهنا أن الفضاءات لها دور أساسي، ثم المواد لها دور أساسي، ثم الصنعة لها دور أساسي فيما يسمى بالفن المعاصر. أي أن الفن المعاصر إذا أردنا أن نعرفه فهو نشأ بالضبط من لا كونتيستاسيون، من التمرد والاحتجاج، الاحتجاج بشكل معين. هذا فيما يتعلق بالنسبة لأوروبا. وطبعا رجعت كلمة ار كونتمبوران بدأت تستعمل، لأن أنتم راكم كتدرسوا تاريخ الفن وما غاديش نقول لكم أكثر من الشيء اللي كيقول لكم الأساتذة ديالكم بدون شك بتمكن كبير. ولكن مارسيل دوشون هذا العمل ديالو اللي تكلمنا عليه هو كيحمل التاريخ ديال 1917 قديم. من 1917 ما تتكلموش عليه الناس، وما خلقش تلاميذ، بالعكس على ان الفن في العالم الاوروبي اللي جا من بعد 1917
تعرفوا 1917 هي نهاية الحرب العالمية الأولى، طبعا عودة الهدوء. إذا اهتم العالم كثير شيء بأساليب فنية أخرى. أساليب فنية أخرى هي اللي طغات بزاف، وخصوصا الإكسبريسيونيزم أبري لا غير، لأنه يعبر عن معاناة. وكذلك أيضا الفن التجريدي كان مسيطر بشكل كبير، والسبب كان لابد من أننا ننتظروا شوية بعد الحرب العالمية الثانية باش نشوفوا عودة هذه الأمور أو هذه التساؤلات حول العلاقة مع الفن بشكله القديم. مارسيل دوشامب اللي تنسى هذا العمل ديالو، هذه ربما ما كيعرفوهاش بزاف الناس، هو انه في الاربعينات، في نهايه الاربعينات عاود صور هذاك العمل ديالو، عاود دار عليه ضجه من جديد باش يمكن له يردو سور لا سين. راه كنقول على ان الدور ديال لا كومونيكاسيون اساسي. عاود دار عليه ضجه على اساس انه كان واحد الفنان في امريكا في زمان هذا الشيء اللي قام به والشيء اللي قام به، وردوا شيء اساسي، وهو اللي غادي طبعا تبني عليه واحد التيارات جديده فنيه، ولا سيما الواقعيون الجدد لي نوفو رياليست هذو. ولو ان التسميه شي تسميه نظريه بالمعنى الكامل، ان ديال الصديق كنقولوا له الصديق لانه ولد المغرب، كبر في المغرب، بيير ريستاني هو اللي سماهم لي نوفو رياليست، اي ان الناس الذين اصبحوا يتعاملون بشكل لا علاقة له بفن يعتبرونه ميتافيزيقيا، بحيث أنه يتعامل مع الغيب، يتعامل مع اللاوعي، مع اللا شعور ويحال. لا، هذو لي نوفو رياليست هم يتعاملون مع أشياء يجدونها مباشرة ويقدمونها بشكل مباشر. درتوا شفتوا الأعمال ديال أغمون مثلا، تعرفوا الأعمال ديال أغمون بشكل مباشر، شد السيارات بيعجن السيارات او حتى سيزار يقدموها بشكل مباشر. حنا كنتكلموا الان في الخمسينات. في الخمسينات يلاه المغرب قريب يستقل، ويلاه دخلنا ما يمكن ان نسميه في ذلك الوقت بالفن